الحق جل وعلا من لم يفهم السر لوجوده فوق الأرض فما أطول أحزانه أحزانه طوال ودموعه والله لا تتوقف وقلبه مكلوم وكبده متفتتة إلا ذاك الذي علم أن الله خلق هذه الدار لتكون سجنًا للعباد ولذلك عز أحد الصالحين أخًا له قد مات ابنه قال ابنك أخرج من السجن إلى جنَّات النعيم أَيَغْضَبُ عَبْدٌ أُخْرِجَ فَلَذَةُ كَبِدِهِ مِنَ السِّجِنِ احزًا على نفسك يا من لازلت في سجن الحياة أما من رُدَّ إلى الله فإنما قابل الحق جل وعلا وربي جل وعلا خلفٌ من كل مصيبة والله عزاءٌ لكل قلبٍ مكلوم الله من كان معه وحفِظه لا يضرُّه ولو رحلت الدنيا عنه ترجمة نانسي قنقر